السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا la vidéo هذا في اتم الصحة والعافيه. رمضان مبارك سعيد، الله يدخلوا عليكم بالصحة والسلامة وباش كتمناو ان شاء الله. اليوم جيتكم فيديو جديد، غادي نشارك معكم هاد الوصفة هادي ديال الروز وقتيبات ديال la dinde اللي كيجيو رائعين ولذاذ وبواحد التتبيله اللي كتجي بنينه بزاف. اول حاجة غادي نسلقوا الروز ديالنا. كما شفتوا البنات هنايا عندي رابعه ديال الروز، غادي نضيف عليها الماء حتى نغطي هذاك الروز كامل بالماء، وغادي نضيف عليها شوية ديال الابزار وشوية ديال الملحة وشوية ديال زيت العود، وغادي نحطها فوق البوطه تسلق. ومن بعد غادي ندوزو نحضروا الفلفله اللي غادي ترافق هاد الروز هذا. غادي نديرو بصيله، فلفله خضراء وفلفله حمراء، وضريس ديال الثومه غير صغير ونحيدوا ليه داك القلب ديالو من الداخل، غادي نحكوه هكا بهذا الشكل هذا. وغادي نضيفو هنايا شوية ديال الملحة، شوية ديال الابزار، وشوية ديال التحميره، شوية ديال الخرقوم عرق، وشوية ديال السكينجبير وزيت العود باش غادي نشحروا هاد المكونات كاملين، وصوص الصوجه اللي كيعطي واحد المذاق لهاد التتبيله هادي ديال الروز. غادي نحط هاد الشيء فوق البوطه يتشحر، والروز حتى هو كيتسلق كيف ما شفتوا البنات. غادي نشحروا هاد البصله والفلفله مزيان، والروز حتى هو كيتسلق حتى ينشف من الماء. من بعد غادي نضيفوه على هاد التتبيله هادي، وكتجي الصراحة بنينه البنات وكتجي لذيذة بزاف، وترافقي بها جميع الاطباق، الحوت، الدجاج مشوي، la dinde مشوي، اي حاجة مشوية كترافقيه بها كيجي بنين وكيجي غزال صراحة، ما تسخيش تشبعي منه. كيف ما شفتوا البنات هنا الروز ديالي تسلق وراه جا فارك حبه حبه، يعني حيت ضفنا فيه ديك شوية ديال زيت العود، يعني كيجي فارك وتيجي كل حبه بوحدها. كيف ما شفتوا البنات كنخلطوه مع هاد التتبيله هادي وكنعطيوه واحد التشحيره خفيفة صافي وكنحيدوه. هنايا البنات عندنا la dinde مقطع، غادي نضيف عليه هنايا بصله محكوكه اللي كتعطيها واحد المذاق زوين، وغادي نضيف عليها قزبر حبوب هكا مطحون حتى هو كيعطي المذاق زوين، وشوية ديال البزار، شوية ديال التحميره، شوية ديال الملحة، وشوية ديال الموطارد معلقه صغيرة كيف ما شفتوا، وشوية ديال الكمون. غادي نضيف هنايا الخل ديال الحامض، ممكن تضيفوا عصره ديال الحامض، وهنايا شوية sauce soja صافي. وغادي نخلطوا هاد la dinde مزيان مع هاد التتبيله هادي حتى يتشرب التتبيله ديالو مزيان، ونخليه واحد شوية، ومن بعد ندوزو نديرو هكا في القتبان. كيف ما شفتوا انا دايرة فلفله خضراء وفلفله حمراء، ممكن تضيفوا البصله، ممكن تضيفوا مطيش، يعني الخضرة اللي كتبغيوها ممكن تضيفوها مع هاد القتبان هادو. كيف ما شفتوا كندير جوج طريفات هكا ديال la dinde، وكندير معاهم طريف ديال الفلفله، وكنقاد هكا مرة فلفله خضراء ومرة فلفله حمراء، كيجيو القتيبات بهذا الشكل هذا، كيجيو زوينين ومتناسقين وتيشهيو كيف ما شفتوا. ممكن كيف ما قلت لكم تضيفوا الخضرة اللي كتعجبكم مع هاد القتبان هادو مشوية، راه كتجي زوينة. غادي نبقى غادا هكا بهاد الطريقة هادي حتى نكمل هاد القتبان كاملين البنات. شفتوا كيفاش جا المنظر ديالهم. من بعد غادي ندوز نشويهم هكا، اما تشويهم فوق الفاخر اولا في شوية ديال الضو كيف ما درت انا، اولا هكا في بانيني ولا في شي plaque هكا ممكن تشويوهم. وكما كتشوفوا جا المنظر ديالهم بهذا الشكل هذا، يعني كتعطيوهم حقهم في الطياب، راه كيجيو فتيين وكيجيو بنان وكيجيو لذاذ، ما كيجيوش ناشفين البنات، كيجيو طريين بزاف. وهذا هو الروز ديالنا البنات، كيجي بهذا الشكل هذا، كيجي حتى هو بنين ما تسخاوش تشبعوا منه. ومن هذا الفيديو هذا كنبغي نشكر مجموعة صدق والتعاون، اقوى واصدق مجموعة في اليوتيوب برئاسة العملاق اتوميكس فلوغ، يدعم في جميع الشروط، الساعات، العصافير، الدولار، ال super chat، الدعم حقيقي من العملاق بهواتف حقيقية من فرنسا. اللي بغى ينضم لهذه المجموعة هذه ما عليه الا يخلي تعليق تحت هذا الفيديو هذا ونوصلوا المجموعة. وهنا غادي يكون سال الفيديو ديالي، نتمنى الوصفة ديالي تنال الاعجاب ديالكم، يعني تغيروا بها الطبيله ديالكم ديال رمضان، وتبارطاجيو الفيديو مع الاهل والاصدقاء اللي تاعهم الفائدة، وما تنسونيش من les likes ومن التعاليق المحفزه. وعواشركم مبروكه، الله يدخل عليكم بالصحة والسلامة وباش كتمناو وبالصحه والراحة.